ندير نشوفو واحد التمرين في اللوجيك كومبيناتوار. التمرين تقريبا تحط في اكزامان في فورماسيون 2019. نشوفوه مزيان. هو سوا لو سيركوي سويفون، هو لو سيركوي ا بي سي. عندنا ثلاثه ديال لي زونطري ا بي سي، اف هي السورتي. عطينا ثلاثه ديال الاسئله: à écrire l'équation logique de la sortie F en fonction des entrées A, B, C, mettre l'équation de F sur la forme somme de produits et la simplifier. السؤال الثالث: tracer le logigramme de F en utilisant les opérateurs non A ou non O. non A ou non O. مزيان، نبداو. أول حاجة قالوا لنا écrire l'équation logique de la sortie F en fonction des entrées A, B, C. مزيان، خصنا نحدو F شحال كتساوي F. مزيان، غنبداو عندنا هنا هادي هي العكسية اللي كتعكس لانفيرسيون اللي كتسمى النوتش. هادي كتعكس، الا دخلت هنا غتدخل هنا ا، غتخرج هنا في الخرجه غتولي ا بار. دونك غنحط هنا ا بار. مزيان، هنا عندي بي. لاحظوا بي غادا ديريكت، غادا هنا لهاد الفونكسيون نو اي وهنا داخله عاوتاني من نوتش. مزيان، دونك هنا بي غادا ديريكت نو اي، دونك بي غنحطو بي. دونك بي هنا داخله من نوتش، دونك غنحطو هنا بي بار. هنا عندي سي غادا ديريكتومون غادا هنا الفونكسيون نو اي، دونك غنحط سي هنا في المدخل. دونك مزيان، غنمشي دقه. دونك عندي ابار هنا بي، دونك ابار و بي اللي دخلوا. اش كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا بان نو اي شنو كدير. نو اي شنو كدير؟ نو اي دايره بحال ما هكذا، دا هو الرمز ديالها. نو اي ولا كتسمى ناند زعما نو اند زعما فرونسي نو اي بالانجليزيه. مزيان، دخلت هنا ا ودخلت هنا بي. شنو كيخرج عندي في لا سورتي هنا؟ اش غيخرج عندي؟ تخرج عندي هي ا فوا بي، لو تو بار. مزيان، وهذه اللي بغينا نبسطوها، هاد ا فوا بي لو تو بار اش كتساوي؟ راه هي ا، غنقسموا هاد البار هذا من الوسط، راه هي ا بار بلس بي بار. هادي كتسمى غيكل دو مورغان. كتقسم هاد البار وكتبدل هاد الفي هادي كتبدل بلس، كتولي بلس، وهاد البار كيتقسم على ا ويتقسم على بي. مزيان، دونك غنجيو هنا. هي هادي نو اي قلنا هي ا بار فوا بي لو تو بار، دونك هي ا بار فوا بي لو تو بار. قلنا الا بغينا نسامبليفيوها اش كتساوي هي ا بار غنتقسمو هاد البار غتولي لنا ا بار، لان هاد البار غيتقسم، وهادي غتولي غادي تولي بلس، وغتولي هنا عندي بي. هنا هاد البار قلنا غيتقسم، دونك هادي غتولي بار. دونك هنا ا بار شنو كتساوي؟ ا بار كما كتعرفوا راه هي ا، دونك غتساوي هي غتولي هي ا بلس بي بار. مزيان، هنا عندي فونكسيون اخرى اللي هي الدوار ما بيناش، اللي هي نو او.
نو او دايره بحال ما هكدا، نو او دايره بحال ما هكدا وفيها واحد الدويوره هنا نو او. دونك الا دخلت ليها او بي شنو غادي تعطينا؟ دونك او بي غادي تخرج هي ا بلس بي لو تو بار. حتى هي الا بغينا هادي اش كتساوي حتى هي نقدر نطبقوها دو مورغان هنا، هي ا بار في بي بار. مزيان. دونك غنجيو هنا، دونك عندي نخدم بهادي، نقدر نخدم بهادي، ناخد هادي نخدم بها ونقدر نخدم بهادي. المهم حنا غادي نخدمو بالاولى، نخدمو بهادي الفوقانيه الاولى. دونك هي ا تو بار، هي هادي ياك، بلس بي بار الكل بار. دونك شنو كتساوي؟ هي نقسمو هاد البار هذا غتولي هي ا بار فوق بي وغيتهرس هاد البار من الوسط، تقسم من الوسط وغيولي هنا تولي في بي، لان هنا غتولي بار يعني تقسم بار ديجا عندها بار، بي عندها بار غتولي بي وهادي تاهي ديجا كلها عندها بار غتولي هي ا بار، تبقى نفسها هي ا بار فوا بي. مزيان تولي بحال ما هكدا. وهادي شنو كتساوي؟ انا نعاود نكتبها انا باش يبقى لي الاتساع. دونك شنو هي؟ دونك هي ا بار فوا بي فوا بي. هي هادي شنو كتساوي؟ راه هي كتساوي هي ا بار فوا بي. دونك بي فوا بي هادي راه هي هادي. دونك بي فوا بي شنو كتساوي؟ بي فوا بي راه هي بي، دونك غتولي هي ا بار بي، مزيان غتولي هي ا بار بي. دونك هادي كتساوي هي ا بار بي. دونك مزيان. دونك غتولي عندي هنا في هاد النوعية هادي الاخرى، غتولي عندي ا بار فوق بي مع سي. دونك ا بار فوق بي مع سي شنو غتعطيني؟ تولي عندي هي ا بار بي فوا سي الكل بار. مزيان. دونك سؤال بيج قالك mettre l'équation de f sur la forme somme de produits et la simplifie. سؤال بي. دونك ليكواسيون اللي خرجت لينا هي هادي، هي اف اش كتساوي هي ا بار بي سي نتوما. هي هادي اللي خرجت لينا، قالوا لنا ردوا على شكل لا سوم. دونك غنقسموا هاد البار هذا نديرو غير دو مورغان، تولي عندنا هي ا غطيها غتحيد لي هاد البار هذا، تولي ا بلس غيتهرس من هنا من هاد الجهه هادي، او غادي يتهرس من هنا من هاد الجهه هادي، تولي ا بلس بي بار بلس سي بار. وهاد هادي حقاش كانت عندها البار غادي تحيد ليها البار بار ان ا بار لا اي حاجه بار كتساوي هي نفسها هي. دونك غتولي بحال ما هكدا. دونك صافي بحال ما هكدا ما بقاش عندنا من سامبليفيو فيها، مقاد. مزيان. نمشيو دابا السؤال الاخر سي. tracer le logigramme de f en utilisant les opérateurs no a و no o. مزيان. دونك غادي نبداو